14 عاماً انقضت من عمر مجلس الضمان الصحي التعاوني ليصبح حقيقة متجذرة في الأرض السعودية وشجرة وارفة الظلال طيبة الثمر. ولقد كانت هناك مراحل أساسية ومحطات فارقة كانت شاهداً على التزام المجلس باستراتيجية تطويرية بعيدة المدى تم وضعها في مرحلة التأسيس، وأثمرت إنجازات وقفزات نوعية ساهمت في دعم حركة النمو لقطاع التأمين الصحي والارتقاء بحقوق العاملين في القطاع الخاص من مواطنين ومقيمين على حد سواء في المملكة، بضمان توفير الرعاية الصحية للجميع. قادت الأمانة العامة المسيرة بتوجيه ودعم من معالي الرئيس وأعضاء المجلس، ولعبت دورا رياديا حيث حرصت باستمرار على تحديث وتطوير وتفعيل الخدمات وإتاحتها لجميع شركاء المجلس والجهات ذات العلاقة، بما يحقق أهداف نظام الضمان الصحي التعاوني وبما يحفظ حقوق كافة الأطراف. انطلق المجلس بتأهيل عدد 16 شركة تأمين عام 2005 ميلادية، ليصل عام 2014 إلى عدد 28 شركة تأمين و8 شركات إدارة مطالبات، وباعتماد 310 مقدم رعاية صحية عام 2005 ليصل إلى عدد 2478 مقدم رعاية صحية عام 2014، ليحقق قفزة في عدد المؤمن لهم من 3,108,551 مؤمن في عام 2007 إلى عدد 8,349,467 في عام 2011، ليصل عدد المستفيدين من نظام الضمان الصحي التعاوني إلى أكثر من 10,229,109 مؤمن لهم بنهاية الربع الأول من عام 2015. تزامناً مع ازدياد أعداد المستفيدين، قام المجلس بتطوير قنوات استقبال الشكاوي والمخالفات، بوابة المجلس، البريد الإلكتروني، بالإضافة إلى القنوات التقليدية، والذي يتضح من خلال ارتفاع نسبة الشكاوي والمخالفات المقدمة للمجلس في عام 2014 إلى 17 ضعفاً عما كان عليه في عام 2007. الدورات التدريبية التي نظمها مجلس الضمان الصحي التعاوني ليضيف إلى سجل المجلس إنجازاً مميزاً يعكس اهتمام المجلس بالتوعية على أهمية الضمان الصحي من جهة، وتطوير الكفاءات المحلية وتأهيلها من جهة أخرى، لتسهم بفعالية في النهوض بالضمان الصحي التعاوني في المجتمع. تنمية الموارد البشرية، حيث ازداد منسوبي المجلس لمواكبة تطور المجلس وتحديات العمل، حيث تم استقطاب الكفاءات المؤهلة لتقديم الخدمات بأعلى المستويات والاحترافية. تنظيم حملات إعلامية للتعريف والتوعية بنظام الضمان الصحي ولوائحه، والوثيقة الموحدة بغرض زيادة وعي المؤمن لهم بحقوقهم التأمينية. البدء بمبادرة التحول الرقمي في جميع أعمال المجلس، وذلك لتسهيل تقديم الخدمات الإلكترونية الآمنة بجودة وكفاءة عالية، ودعم التحول إلى التعاملات الإلكترونية شيب لتمكين تكامل البيانات بين أطراف العلاقة التأمينية، بما يسهل تقديم خدمات أفضل وأكثر فعالية إلى المؤمن له وشركاء أمانة المجلس، لزيادة مستوى الشفافية وخدمة العملاء، ليكون العلامة الفارقة في مسيرة المجلس، وشاهداً على السعي الحثيث من أمانة المجلس إلى تنفيذ المهام الملقاة على عاتقها من خلال تعزيز أدائها وتطوير أدوات عملها. وعبر رحلتنا الطويلة توسعت خدماتنا وتحسن أداؤنا لنضاهي الخدمات التي تقدم في المؤسسات الدولية المشابهة، ولا زلنا نشعر أن لدينا المزيد من الطموحات التي نتطلع لتحقيقها. إن توسع الخدمات التي يقدمها المجلس وزيادة عدد الأقسام وعدد القوى البشرية والحاجة المستمرة لتطوير خدماتنا لتشمل أعداداً أكبر وشركات ومؤسسات أكثر وفق أدق المعايير المحلية والدولية، يتطلب مدخلات واحتياجات مالية، وأهمها المقر المناسب الذي تتوفر فيه سعة إضافية ومرافق مناسبة تشمل
مركز تدريب، مركز معلومات لبرنامج تبادل التعاملات الإلكترونية شيب، مركز معلومات للتطبيقات الداخلية، مركز اتصال ومعلومات، مكتبة، قاعات ندوات ومؤتمرات، بيئة عمل مناسبة لتحفيز المنسوبين وتشجيعهم على العمل والإبداع. لأن النجاح يمهد للمزيد من النجاح، قام المجلس بوضع تصور لأهم مجالات العمل والخدمات التي سيطلع بها في السنوات ال5 القادمة، نوجزها فيما يلي: تطوير لوائح وأنظمة المجلس بما يخدم كافة الأطراف، تغطية كافة الفئات المستهدفة تحت مظلة الضمان الصحي، الرقابة والإشراف على أطراف العلاقة التأمينية بما يضمن حقوق كافة الأطراف وتمتع المؤمن لهم بحقوقهم التأمينية، زيادة وعي المستفيدين من التأمين الصحي من خلال حملات توعية ودورات تدريبية هادفة ومنتظمة، استقطاب كافة مقدمي الخدمات الصحية للعمل تحت مظلة التأمين الصحي.